هي الفاز نتاعها، الاستاذ نتاعنا تاع العربيه. يا جماعة بدلت دبشي، donc قررت باش نعمل معاكم لفة حجاب خاطر بعد. هاي هاي عسولاتي، ان شاء الله تكونوا بخير وانتم قاعدين تشوفوا فيديو اليوم. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، وفيديو اليوم كما تشوفوا باللهجة التونسية، خاطر فما متابعة طلبت مني انه نحكي باللهجة التونسية، والصراحة يظهر باش نحكي باللهجة التونسية الفيديوهات الكل. المهم، ففيديو اليوم باش نصور لكم اذا روتيني الصباحي في العطله، شنو مثلا صباحي كيفاش يتعدى، كيف نفيق، شنو نعمل، كل شيء. فباش نصور لكم الفيديو هذا، وقبل ما نبداو ما تنساوش تعملوا like وتشتركوا في القناه، تكتبوا لي تعليق مزيان كيفكم باش تشجعوني تدعموني كما العاده. وحبيت نقول لكم نحبكم على الاخر، بالحق تعليقاتكم بحق محلاها محلاها، وراني نقرا في تعليقاتكم الكل، ما تخافوش، معناها افكاركم الكل راني نشوف فيهم، وان شاء الله يا ربي باش نصور، معناها نحاول نعمل افكار اللي اقترحتوهم الكل ونصورهم، فاستناو الفيديوهات الجايه. فالمهم، توا انا فقت، توا تقريبا توا 10 متاع الصباح، فتوا انا قايمة يمكن 9 ولا قبل شوي. فالمهم، مازلت ما عملت شيء، حتى وجهي ما غسلتهوش، فباش نعمل كل شيء معاكم. ف yes، خلونا نبداو الفيديو. و مرة أخرى عسولاتي، donc أنا توا في التواليت حاشاكم. فتوا باش نبدا، اول حاجة باش نغسل وجهي، باش نحك سنايا. الحقيقة انا ما نعملش حاجة معقده، juste نغسل وجهي، نستعمل الصابون هذا. اذا شبيني، تعرفوا من كنت نحكي بالعربية الفصحى فاستنست اذا وكل شيء، وكي لاحظتوا نقول برشا اذا. فالمهم، خليني نغسل وجهي وبعد نحك سنايا، وبعد تو نشوف شنو باش نعملو، تو كي باش نفطروا كل شيء، تو تشوفوا معايا المراحل. خلينا نغسل وجهي. حق نعشق انا الرغوه هذه. الخمار تنفخ، مش مشكل. خمار مشي قبل ما باش نعدي المقطع هذا، مش نصور، مش نعمل مشكل، على خاطركم كل شيء هون. حبيت نصور لكم كل شيء، كل شيء ما يتهورت، مشكل الخمار تنفخ، باش نصور باش نهبطها. المهم، هذه حالتي، حاولت نعمل فيديو هكا منظم. شوف شنو صار. بيتا باش نحط سنايا، فباش نستعمل اكيد dentifrice هذا و باش نحك. وجهي مشى. المهم، كملت توا، مرمت روحي، غسلت وجهي وحكيت سنايا وبليت خماري وتنفخت يدي، تنفخت وكل شيء الحمد لله. فتوا خلينا نمشيو للفطور ونشوفوا شنو فطورنا مع بعض. donc يا جماعة، توا باش نفطر، فباش ناكل اول حاجة العظام. مانيش باش نفطر شيء كان عظام، باش ناكل بشكوت، ما عينيش الحقيقه. المهم، فباش ناكل العظام هاو، ومن بعد ما نعرفش باش نعمل، تو نشوف باش نعمل. يظهر باش نمشي لدار خالتي او نشوف. المهم، تو نرجع لكم. يا جماعة، بدلت دبشي، donc قررت باش نعمل معاكم لفة حجاب، خاطر بعد شوي باش نخرج. هي ماهيش داخلة في الروتين، اما باش نعملها معاكم. باهي، كيفاش نعملها انا؟ اولا نجيب ال bonnet هكا، شفتوا الحجاب هكا، ناخذو هكا، hop، نعمل فيه كيما هكا، نجيب مساك ونشدو هكا، لحظة هكا زين، نخزر المراية خاطر باش نركز خير. هكا. مش بيه نفسك. المهم عادي، راهو باش يتغطى بطبيعته. فهكا نشد، بعد نجي ناخد هكا نحشتي بالحركة هذيك هاو، وفي البني هكا. ماذا بيكم هو الأحسن ما يبدا عندكم المغناطيس هذا. فاش باش نعمل؟ نشد المغناطيس، ندخل واحدة تحت البني ونجيب الأخرى نلصق فيها نحطها هكا باش يشدوا بعضهم. زين، انا للاحتياط باش ما يتحركش نجيب مسيك، هوب نشدو هكا احتياط باش ما يتحركش، والمنظر نعرف مش مزيان هكا. باهي، توا ندور هكا. شنو نعمل؟ باهي، هنا هكا نجيب بعد ناخذ باش نغطي الوحدة اللي عملتها غادي، ونجيب مسيك اخر ونشد هكا. ها ساهلة ما فيها شيء. هي الحقيقة اللفة هذه تعجبني، معناها من افضل اللفات، ديما نعمل فيها تقريبا هكا هاو. donc هذه هي اللفة. انا كنت هنا مش مشكلة باش تحرك شوية مع عادي، نحبها هكا c'est déjà تبدا، حبيش تبدا، حابة تبدا هكا انا. فيا جماعة كنت ناوية نعمل لكم اللفة هذه مثلا، على مثلا نعمل لكم مثلا كي ترجع القراية، كنت ناوية نعملها لكم وعملتها لكم تو. فالمهم توا خلينا نمشيو نشوفوا شنو باش نعمل باش نرفه على روحي كما يقولوا. donc يا جماعة توا جيت للبيت، ما نعرفش شنو باش نعمل. انا في العادة الوقت هذا نشد التليفون، اما اليوم قررت اني باش نعمل حاجة مختلفة. donc تذكرت اللي عندي قصة هايكا ما قريتهاش، هذه القصة حكايتها محلية. donc عطاه مثلا الاول والثاني متاع العرب، معناها احسن ناس في العربية كما نقولوا احنا، عطاهم donc قصص. شوفوا اسمي، عطاهم قصص. انا طلعت القصة هذه محليها. هي ماما قالت لي اللي هي مزيان، معناها باهية، ماما تعرفها، انا ما نعرفهاش اصلا. انا نحس روحي مانيش مغرومة بالقصص، نحب المطالعة مانيش مغرومة بالقصص. فباش نقرا القصة هذه توا، ما انه ما عندي ما نعمل، والتليفون الحقيقة ما عينيش باش نشدو، فباش نقرا القصة وتو بعد مثلا نشوف شنو باش نعملو زاده باش نضيعوا الوقت. A few moments later. لاني لما كدبت عليه اول ده حسسني ان هو صلاح بتاع الليفر مش صلاح جوزي بتاع المنبهات. قال لي هو انت يا نعمه عمرك. وتوا يا جماعة بعد ما نتفرج في مسلسل، ولا مثلا مش كل مسلسل، أنا مثلا مرة مسلسل، مرة نحط يوتيوب، كل مرة حاجة. توا نقعد ونخمم في أفكار جديدة الفيديوهات الجاية. فالوقت هذا عادة أنا مثلا نبدأ نخمم، نشوف شنو الفيديوهات مثلا اللي باش نصورها غدوة. ساعات حتى معناها نشوف الفيديوهات باش نصورها على جمعة كاملة، فنعمل كما يقولوا planning للفيديوهات. فتوا هاني باش نقعد وباش انا نفضل انه نكتب. عندي واحد كالدفتر هكا نكتب فيه، نعرفش وين مشى، المهم وبعد نوج عليه، نكتب فيه الافكار الكل باش ما تهرب عليه حتى فكرة. فالمهم توا نعرفش شنو باش نعمل الحقيقة. normalement توا نكون وصلنا نهاية الفيديو، خليني نمشي نغوص مع افكاري. المهم هكا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. كان عجبكم تنساوش تعملوا like، تشتركوا في القناة، تكتبوا لي تعليق مزيان كيما العادة. وكهو نحبكم برشا، نشوفكم في الفيديو الجاي. bye.